ايش تسوي؟ كان نطفي. قبر مال منو هذا؟ هذا كبر مال بابا حجي. مال بابا حجي؟ ايش تسوي اذا تجي لهنا؟ ايش تقرا له؟ ابوسه. وبعد تقرا له شنو؟ كيش ما اقرا. ليش مو تقرا له فاتحة؟ ها؟ لا. تقرا له فاتحة؟ ايه. عاشت ايدك يا بابا، بس لا تدمرون نفسكم. ها تعبت؟